بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي التلاميذ، مرحبا بكم. في هذا الفيديو هذا إن شاء الله غادي نصحو إكزرسيس 5 إكزرسيس يعني لا ديرنيير إكزرسيس في لا سيري ديال لو ديبول ار ال. في الفيديوهات السابقة صحينا إكزرسيس 1 و 2 و 3 و 4. غادي تلقاو الرابط ديالهم أسفل هذا الفيديو، وكذلك غادي تلقاو رابط تحميل هذه السلسلة هذه. إذا نبدأ بقراءة التمرين إكزرسيس 5. Dans un circuit en série, on place un générateur de tension continue, un interrupteur, un conducteur ohmique de résistance R égale 50 ohms et une bobine d'inductance L égale 1 Henry, de résistance interne égale à 10 ohms. On ferme le circuit et à l'aide d'un système informatisé, on visualise la tension UL aux bornes de la bobine au cours du temps. Voir le graphe ci-contre. Première question, rappelez l'expression de la tension UL aux bornes d'une bobine en fonction de l'intensité I, l'intensité du courant qui la traverse. إذا السؤال الأول هو السؤال ديال الدرس، يعني كيسيون دو كور. غادي نعطيو ليكسبرسيون ديال UL، يعني اكسبرسيون جينيرال ديال UL. هنا كما كنعرفو حنايا بأن UL en fonction du temps égale L, l'inductance, fois d de E par rapport à d de E par rapport à T, plus R fois I. Donc هذا هو l'expression ديال UL، هو اللي شفنا في الدرس. Deuxième question. Que devient l'expression de UL lorsque l'intensité du courant traversant la bobine est constante؟ يعني هنا السؤال شنو غادي يولي ليكسبرسيون ديال هاد يو ال الا كان عندنا اي كونستونت. يعني ملي غيكون عندنا هاد اي كونستونت، لاحظوا معايا عندنا هنايا لا ديريفي غادي يولي كيساوي صفر. دونك غادي نديرو سي اي ايكال كونستونت. يعني الا كان عندنا هاد اي كونستونت اش غيعطينا هذا كيعني بان دي دو اي على دي دو تي غادي يولي كيساوي صفر، لانه غيكون كونستونت. الاشتقاق ديال العدد كونستونت كيساوي صفر. اذا ملي غيكون هذا كيساوي صفر، دونك هذا التيرم كامل غادي يمشي لينا، غيبقى لينا ليكسبرسيون ديال يو ال ايكال ار فوا اي. يعني هاد لا بوبين غادي تتصرف بحال الموصل الاومي. دونك هذا هو ليكسبرسيون ديال يو ال. Question 3. À partir de quelle date l'intensité du courant traversant la bobine est constante؟ يعني هنا شنو هي المدة الزمنية فاش تيكون عندنا سميتو لو كورون اي كونستانت. دونك هنايا شنو غادي نديرو؟ اذا بما ان يو ال كيساوي ار فوا اي، قلنا يو ال كيساوي ار فوا اي، دونك سي اي يعني مينسكول سي اي كونستانت. الا كان عندنا هاد اي كونستانت يعني سيتادير كو الا كان هاد اي كونستانت، حنا كنعرفوا بان ار اصلا هو كونستانت. دونك شنو غيولي هذا؟ حتى يو ال غيولي كونستانت. دونك يو ال كيساوي تا هو غيولي واحد كونستانت. دونك الا مشينا لهذا لو غراف اللي عطاونينا، دونك لو غراف امتى كيكون عندنا هاد يو ال كونستانت، هنا غيكون في هاد اللحظه هادي اللي هي تقريبا كتساوي 50 ملي سكوند. دونك لانستونت تي كاع 50 ملي سكوند. دونك غادي نديرو هنايا donc à partir de la graphe, donc à partir de la graphe, graphique, on a UL constante. يعني تيكون عندنا هاد UL constante à l'instant t égale 50 ملي سكوند. دونك هادي هي اللحظة فاش غيكون كونستانت. إذا الآن غادي نمشيو للسؤال رقم 4. Calculer la valeur de l'intensité du courant traversant la bobine lorsque est constante. ملي غيكون عندنا هاد اي كونستانت غادي نحسبو لا فالور ديالو. إذا شنو غادي نديرو هنايا؟ دونك قلنا يو ال ايكال ار فوا اي. هذا كيعني بان اي شنو كيساوي؟ اذا كيساوي يو ال
على ار، يعني غنجيبو هاد ار هنايا وغيولي يو ال على ار. هاهو اش كيعني هذا، وغادي نمشيو للمي بيان، غادي ناخدو القيمه ديال يو ال ملي غيكون كونستونط. دونك غنديرو الا مشينا للمي بيان يو ال كيكون كونستونط في هاد البلاصه هادي، يعني هي هادي غادي يكون تقريبا يو ال كيساوي 1 فولت. دونك هنايا غادي نديرو يو ال كيساوي 1، وعطاو لينا ار في المعطيات اللي هو كيساوي 10 اوم. دونك عندنا 1 فولت على 10 اوم، وغادي نديرو كالكول. دونك ملي غادي نحسبو غادي نلقاو هو 0.1 امبير. هذه هي القيمه ديال اي. اذا بقى لينا السؤال الاخير. 5. Déterminer graphiquement la constante du temps et comparer à la valeur théorique. Donc غادي نحسبو لا فالور تيوريك وغادي نحسبو لا فالور ديال غرافيكمون، من بعد كنقارنوهم. بالنسبه تيوريكمون غادي نبداو تيوريكمون لا فالور تيوريك. كنديرو تيوريك هنايا. حنا شنو كنعرفو، شنو هي التعبير ديال طو؟ حنا كنعرفو بان طو كيساوي لانديكتونس ال ديفيزي بار ار بلس ار ايكال. بالنسبه ل ال هو كيساوي 1 هنري، وبالنسبه ل ار كبيره عطاونا هو 50 اوم، بلس بالنسبه ل ار صغيره هي 10. دونك غيكون عندنا 1 على 60. دونك ملي غادي نديرو 1 على 60 غنديرو 1 مقسومه على 60. دونك 1 مقسومه على 60 عطينا هاد القيمه هادي اللي هي 0.016، اللي هي تقريبا هي 16 فوا 10 على بليسونس موان 3 سكوند. الا حولناها للميلي سكوند غتعطينا 16. غنضربوها في 10 أس 3 باش تعطينا بالميلي سكوند باش نقدروا نقارنوهم. بالنسبه لغرافيكمون دونك غادي نمشيو للمي بيان غرافيكمون. دونك غنديرو غرافيك. كما كنعرفوا بان غرافيكمون كنحدد باستعمال الطريقه ديال المماس ديال لا طونجونت. دونك غادي نكتبو هنايا on utilise la méthode de la tangente. On utilise la méthode de la tangente. Donc on utilise la méthode de la tangente. Donc à t égale à 0. دونك غادي نمشيو نرسمو لا طونجونت في تي ايكال 0. دونك الا مشينا للمي بيان غادي نرسمو هذه هي تي ايكال 0 في هاد البلاصه هادي. دونك غادي نرسمو هاد المماس لا طونجونت. الا رسمناه تقريبا غادي نلقاوه حتى هو كيساوي 16. لاحظوا معايا كيدوز على ان كل مربع صغير هنا راه كيمثل 5 ملي سكوند. دونك الا رسمنا هاد المماس تقريبا غادي نلقاوه هو 16 ملي سكوند. دونك اون تروف طو ايكال 16 ملي سكوند، لان هنايا غتكون بالملي سكوند. دونك كما كتلاحظوا هنايا بان لا فالور دو تو تيوريكمون ايكال على لا فالور دو تو غرافيكمون. دونك هذه هي الاستنتاج اللي غادي نستنتج. دونك هذا هو التمرين ديالنا. نتلاقاو ان شاء الله في السلسله ديال لو ديبول ار ال سي، وغادي تلقاو رابط التحميل ديالها اسفل هذا الفيديو هذا. والسلام عليكم ورحمه الله.